चल जज़्बे मोहब्बत पुरकैफ बहारों में मुझको सुकून मिलेगा। मुझको सुकून मिलेगा तैबा के उन नज़ारों में। चल जज़्बे मोहब्बत पुरकैफ बहारों में तुम्हारी याद जब आए तो मुझको चैन ना आए। दिले गमगीन घबराए मज़ा जीने का ना आए। तुम्हारी याद जब आए तो मुझको चैन ना आए। दिले गमगीन घबराए मज़ा जीने का ना आए। तुम ही नहीं तो आका तुम ही नहीं तो आका क्या लुत्फ़ इन बहारों में। चल जज़्बे मोहब्बत पुरकैफ बहारों में कभी हो चांद के टुकड़े कभी सूरज पलट आए। कभी तो अबूर बाराने करम दुनिया पे फरमाए। क्या मौजिज़ा वहाँ है क्या मौजिज़ा वहाँ है सरकार के इशारों में। चल जज़्बे मोहब्बत पुरकैफ बहारों में मुझको सुकून मिलेगा। मुझको सुकून मिलेगा तैबा के उन नज़ारों में। कसम अल्लाह की मैंने हंसी ऐसा न पाया है। कसम अल्लाह की मैंने हंसी ऐसा न पाया है। मुबारक हो जहां वालों खुदा का नूर आया है। वो नूर जो न पाया वो नूर जो न पाया शम्सो कमर के तारों में। चल जज़्बे मोहब्बत पुरकैफ बहारों में मुझको सुकून मिलेगा। मुझको सुकून मिलेगा तैबा के उन नज़ारों में
بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك أصحاب الميمنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الشمس مكية. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها ودمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة ألم نشرح مكية. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التين مكية. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن وتجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الزلزال مدنية. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض وثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. وفي مدتين ألف يا واو. بسم الله الرحمن الرحيم. والقمر إذا تلاها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله فسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. سورة الليل مكية. آتك سيركوع والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسوف يعطيك ربك فترضى.
بسم الله الرحمن الرحيم فقال سوف يؤتيك ربك فترضى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث سورة ألم نشرح مكية آيات 8 है रुकू 1 ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب سورة التين مكية آيات 8 है रुकू 1 والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين بسم الله الرحمن الرحيم فأما من ثقلت موازينه بسم الله الرحمن الرحيم فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه حاوية فما أدراك ما هي نار حامية سورة التكاثر مكية آيات 8 है रुकू 1 ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم سورة العصر مكية آيات 3 है रुकू 1 والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم سورة الحمزة مكية آيات 9 है रुकू 1 ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة इख्फा नाक में सांस ली जाए तो उसे मुसाहिब नंबर 37 بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول سورة قريش مكية بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف سورة الكافرون مكية بسم الله سورة الماعون مكية بسم الله الرحمن الرحيم
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد إن ربك لبالمرصاد إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أهانن كلا بل ويقول ربي أكرمن كلا بل لا تكرمون اليتيم ويقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه ربه وأما إذا ما ابتلاه ربه فقدر وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما. بسم الله الرحمن الرحيم. فلاقتحم العقبة. بسم الله الرحمن الرحيم. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام ذي يوم ذي مسغبة يتيما ذا متربة أو مسكينا ذا مقربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في والذين كفروا من أهل الكتاب في نار والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة في أمد ممددة عليهم نار مؤصدة. سورة الشمس مكية
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. حروف قلقلہ 6 ہے، قاف حروف قلقلہ 6 ہے، حمزہ ہا عین ہا غین خا. मुसाहिब नंबर 38. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العلق مكية. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في كبد. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك
الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الضحى سورة الزلزال مدنية. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. हमदा दूसरे कलमे में तो मदद मुसाफिर नंबर 39. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وانحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سورة الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. سورة النصر. سورة لا بسم الله. سورة النصر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سورة اللهب. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الإنسان ما لها. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. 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 سورة العاديات. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا والموريات قدحا والمغيرات صبحا وأثرن به نقعا ووسطن به جمعا وإنه على ذلك لشهيد وإنه فوسطن به جمعا
لشهيد إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم